حبيت نتكلم على ظاهرة استفحلت في المجتمع نتاعنا، ألا وهي الحسد. والله راهي كارثة، حتى ما لقيت ما نقول. علاه راكم عايشين حياة الناس؟ العجوزة علاك عايشة حياة العروسة، والجار علاك عايش حياة جارك. عيش حياتك، سوف تسأل على صغرك فيما أفنيته. عيش حياتك يا أخي. جارك دار ربي يسهل عليه وربي يزيده، انت على راك حاسده، هذا رزق الله يؤتيه من يشاء. طالوا الإناث أو البنات هذا رزق الله، طاه سيارة رزق الله، انت على راك حاسد جارك. العروسة على كي حاسده العجوزة، على كي حاسده العروسة. الزوج والزوجة والأولاد في اللوح المحفوظ، جفت الأقلام وطويت الصحف، ما بقى ما ينكتب. على كي تقولي دات لي وليدي، كيما انت وليدك داتو هذا، انت تين وليد الناس ديتيه انتيا. عادي، سنة الحياة في الكون، لا إله إلا الله محمد رسول الله. على هذا الحسد والبغض، علاه راقي ولا يحسد راقي، على إمام ولا يحسد إمام، على داعية ولا يحسد داعية، ذا يهدر في ذا وذا ياكل في ذا. خير إن شاء الله. كاش واحد يجيب الرزق هذا بذراعه ولا بالذكاء نتاعو، يا خير، هذا رزق الله يؤتيه من يشاء. على هذا الحسد والبغض، على هذا الحقد، على هذه الكراهية، على هذا البغض، على هذا الشيء قاعدين في دنيا فانية. دنيا فناء، ربي وعدنا بالفناء ولم يوعدنا بالبقاء، وعد نفسه بالبقاء. علاه رانا نتقاتلوا على هذه الدنيا لهذه الدرجة؟ علاه راني نحسد جاري؟ علاه ولا واحد يبغض واحد، واحد يكره واحد، يشوفك تقول شاف ما على باليش واش نهي، يسمي منك. ورانا ياك حنا مسلمين ومؤمنين، لا اله الا الله محمد رسول الله. علاه هذا الحسد والبغض؟ علاه إمام يحسد إمام، إمام يهدر في إمام، راقي يهدر في راقي، داعية يهدر في داعية، جارة تهدر في جارة، عروسة كارهتها عجوزة. علاه؟ لا إله محمد رسول الله. ما واش كاين؟ رانا لهذه الدرجة متمسكين في هذه الدنيا، هذه الدرجة رانا حابين نعيشوا أكبر مدة. إنها فانية والله، لم تدم لأحد. لا حول ولا قوة إلا بالله. افطنوا خوتي، افطنوا، افطنوا. أصلا الدنيا هذه complet راهي في الدورة الأخيرة، ما بقاش قد اللي فات. احنا علاه رانا متمسكين بها كل هذا التمسك؟ واحد يقاري قدامو جارو ينوض يسبو، واحد وليدو يلعب عند باب تاع جارو. النهار اللي كنا كاع الجيران عائلة وحدة، وش بينا؟ علاه بعدنا؟ علاه غلقنا على رواحنا؟ علاه كرهنا بعضانا؟ علاه البغض هذا كذا؟ ماذا بينا نولو نتكاكاو، نتكاكاو قبل ما يجوز الحال، خاطش السي صعيب. وسوف نسأل، أكيد سوف نسأل. والله هذه حبيت من كثرة اللي شتها بزاف، حبيت نوصلها لخوتي. فيقوا خوتي وتوكلوا على الله وارجعوا إلى الله، فإنها دنيا فانية ولا تساوي جناح بعوضة عند الله. مع تحية شيخ الراقي والمعالج الباحث أبو تقي الله الجزائري.